Bonjour, je suis ravie de vous retrouver aujourd'hui dans votre magazine Elle. Chaque samedi, je vous fais découvrir l'histoire d'une femme inspirante. Mon invitée d'aujourd'hui est l'une des premières joueuses féminines de football américain au Maroc. Et pour elle, ce sport qui est longtemps resté réservé aux hommes est surtout une voie pour réaliser ses rêves et permettre aux femmes de s'émanciper. J'ai le plaisir d'accueillir avec nous Fouzia Medhouni, présidente de WeCan, association qui œuvre pour l'éducation des enfants par le sport. Bonjour Fouzia et merci d'avoir accepté notre invitation sur Radio 2M. Le plaisir à moi. Merci beaucoup Nadia. Alors Fouzia, racontez-nous votre histoire. Fouzia Medhouni 25 عام فيس بريزيدون d'association Jaguar. كنت كنقرا ليتيراتور انجليز مي ابري درت شونجمون ديال من ليتيراتور انجليز للسبورت مانجمنت. قريت في الامريكان سكول اوف ليدرشيب ودابا حبست على حساب المالادي ديالي. ما بقيتش كنقرا دابا كنصايم في البراعه نقرا. Allah yashafik. اللهم امين. Alors, je sais que vous venez juste de vous faire opérer il y a quelques semaines d'un cancer du sein, on peut le dire. Et vous êtes très courageuse parce que je sais que vous avez enchaîné tout de suite derrière sur une compétition. On va en reparler un peu plus tard. Tout d'abord, je vous félicite déjà pour votre bonne humeur et votre courage. Et je voulais juste savoir comment vous vous êtes intéressée au sport du football et du football américain en particulier. D'où ça vous est venu, cette passion? كنت كندير different sports تايكواندو ناتاسيون كلشي. ملي كبرت شويه كنت كندير individual sports. ملي كبرت كنت في واحد البنت كتقرا معايا دايره واحد لا فوتو افيك ان كاسك دو فوتبول امريكان. مشيت سولتها قلت لها عافاك بغيت نمشي انا نلعب معكم. المهم مشيت كانت a good experience. ابري شفتهم ما كيفوكاليزيوش على البنات وانا نكري ديك الساعه ليكيب ديالنا في 2015. D'accord, donc c'était une équipe masculine à l'époque ou là c'était mix. وي كنت مع ايكيب ديال الدراري. كنت كنلعب مع ايكيب ديال الدراري كنا فيهم غير 4-3 البنات. ما كانش ايكيب كامله. ما كانت لا كومبيتيسيون ولا حتى شي حاجه. داكشي علاش درت ايكيب ديالي جاكوار افيك دي ممبر كانوا معايا في لاسوسياسيون الاخرى ودرنا ايكيب ديال البنات وديال الدراري حتى هي وحتى ديال الدراري الصغار. في الاول كنت كندير غير ليتيراتور انجليز. كنقرا في سويسي في الجامعه. ابري شفت راسي الا بغينا نديفلوبيو لهذا السبور خاص حنا منها نتعلموا شنو نديرو ونعرفوا الافاق اللي نقدروا نديرو باش نبريزونطيو هذا السبور في المغرب مزيان وتا الانترناسيونال. كنت هضرت مع واحد السيد ديجا هو فايتنا في الدومين هذا. امين زريات هو المونيتور ديالي ديال السبور. كيفاش نخدم على السبور كيفاش ندير امباكت في المغرب. مشيت صافي كنت هضرت معاه ومشيت دفعت لواحد اليونيفرسيتي كاينه هنا في الرباط اللي هي اللي درت فيها سبورت مانجمنت. شويه وليت كنتعلم وليت كنعرف الاغلاط اللي كنت كندير وليت كنصححهم. وليت كنقاد لي بروجي في لاسوسياسيون ديالنا حيت في الاول كنا غير كنترينيو عادي. كنا كنفكروا بحال دي جوار كاملين. ما كنتش بحال لي جوز ديالي بحالهم. ما كانش عندنا واحد الفيزيون فين بغينا نوصلوا شنو بغينا نديرو. كنا غير كنترينيو وكنمشيو بحالنا. باش وليت كنقرا وليت كنعرف هذه خاصها تزاد هذه خاصها تنقص. ما خاصناش نديرو هذه ما خاصناش نديرو هذه. ولينا كنكتبوا كلشي ولينا كنبروغراميو كلشي. كنعرفوا شحال من واحد بغى يدخل خاصو يدخل معنا شحال من واحد نديروا واحد الامباكت في اللايف ديالو يتعلم ليدرشيب اترافير لو سبور. بزاف الحوايج بدلوا لينا. كنشوفوا امريكان فوتبول من واحد البلاصه واحده اخرى ما كناش كنشوفوها منها. Donc vous décidez de créer votre propre association et vous la nommez Jaguar. D'où vous vient ce nom original? Est-ce que c'est un choix individuel ou collectif? نو كان لو شوا كوليكتيف. كنا دابا حنا كنا كنتفرجوا في السوبر بول بحال كتقولي اخر ماتش كيكون في ديال الفوتبول امريكان في العام في لا سيزون في يو اس اي. Très suivi aux États-Unis, effectivement. كنا كنتفرجوا شويه في لي فيديو ديال هذيك واحد ليكيب شويه طلع لينا ايكيب جاكوا. حنا عجباتنا كانوا دي زاتليت ما تعجبونا. كانوا عندهم واحد الباركور زوين.
بقينا جالسين بقينا كنقولوا شنو نسميو ليكيب ويطلع لنا جاكوا حنا نقولوا مشات نديروا جاكوا. Vous êtes également très engagé sur le rôle de la femme et l'émancipation par le sport. Concrètement, comment ça se passe sur le terrain? كان عندنا بزاف العراقيل باننا نجمعوا ايكيب فيمينين بعدا، حيت لي بارون ما كيخليوش بناتهم يلعبوا سبيشلي واحد سبورت اللي فيها شويه العصا، فيها شويه اغريسيف. كيسمعوا امريكان فوتبول كيتخيلوا راه بنتهم ما غترجعش للدار، غتهرس هذه. حنا حاولنا نحسنوا هذيك الايديال بيرنت. درنا معاهم واحد الغينيون، قلنا لهم راه كاين فرق، كاين جوج انواع ديال الامريكان فوتبول. كاين اللي كيلعبوا بلي كاسك لي بوليين، وكاين اللي كيلعبوا افيك دي فلاغ. Qu'est-ce que c'est les flags? Les flags, Justement, parce que moi flag. aussi, j'avais dans cette idée que le sport, le football américain, c'est quand même un sport intense et très, très agressif. On voit que il y a beaucoup de contacts entre les joueurs. Oui, il y a beaucoup de contacts. داكشي علاش حاولنا باش ندخلوها المغرب نديرو غير فلاغ فوتبول. هي الاولى هي كتكون واحد لا سانتور في الحزام ديال البنت، وكيكونوا دو سانتور في حدا فخادها باش كتكون كتجري بلاص ما يكون ان تاكل ولا تكون واحد البلوك. كيمشي الجوور كيتمشي لا جواد كتمشي لهذاك الفلاك كتحيدو وكتحبس البنت اللي كتكون هازه لا بال. حاولنا نحسنوا ليدي، جبنا ليدي من USA وحاولنا نبريزونطيو الفوتبول بواحد ليماج زوينه لي بارون ديال البنات وديال الدراري الصغار. نورمالمون الدراري الكبار كيلعبوا عندنا تاكل هادوك ماشي البنات ما قادينش عليه ولا شي حاجه. كنحاولوا غير لي بارون ديالهم بعدا يخليوهم يلعبوا هذا السبور. من هنا العام والعامين نقدروا نديروا تاكل فوتبول اللي هي avec le casque ou les poliers. Vous venez juste de revenir d'une compétition en Égypte. Pouvez-vous nous en parler? Qu'est-ce que vous pensez du football féminin au niveau africain? Est-ce qu'il est suffisamment valorisé et encouragé dans notre région MENA? باش مشينا لتما كانوا دي زاتليت بنات بزاف لافريك وسبيشلي في ايجيبت. كانوا بزاف ديال كان ديفلوبمون عندهم زايد علينا بزاف. كانوا بكل ايكيب عندهم فيها 60-70 جواز. حنا ما كانش عندنا داك النومبر، كنا مشينا غير 12 بنت مغربيات كانت واحد الايكيب حتى هي من USA تما. في الاخر باش درنا ابري لا كومبيتيسيون اللي كانت هي اول كوب دافريك فيمينين ديال الفوتبول الامريكان في المغرب، هي اللي دارت هذا العام. كنا اول ايكيب بارتيسيبات فيها. شنو كان شفنا البنات تما، تعرفنا على البنات تما، لقينا كل وحده والليستواغ ديالها. كاين اللي مجوجه، كاين اللي والده، كاين اللي غادا باقا صغيره كتلعب معنا. المهم كان واحد تشينج بزاف اللي اول حاجه طرات في لافريك كامله. الحمد لله قدرنا نهرسوا هذاك الصور اللي كيقول البنات زعما ما يقدروش يكومبيتيو اكثر في هذا لو سبور هذه. كان نيفو بزاف وكنتمناو يكون واحد ليديسيون واحده اخرى ديال هذا الكوب دافريك اللي غتكون ان شاء الله في فيفري نيت، ماشي جانفيي، فيفري. ولكن الحمد لله يكون نقدروا لدي زيكيب كثار يمشيو يبارتيسيبيو حيت مشينا بوحدنا اللي في المغرب. C'est ce qu'on vous souhaite, c'est ce qu'on vous souhaite. On souhaite que ce sport soit encore plus démocratisé et que ça touche encore plus de jeunes et notamment de jeunes femmes. Juste une petite question, Fouzia, parce que c'est vrai que moi, lorsque je vous avais contacté au départ, c'était la veille de votre opération et ça a été reporté par la suite. D'où vous vient cette force pour continuer à vous battre et à encourager votre équipe? انا في الاول كنت يلا درت لوبيراسيون 2 سمان، مشيت ليجيبت على هذيك الايديا ديال انا ما غنلعبش، غنمشي نتفرج في ليكيب ديالي غتلعب. مشيت بانت ليا ليكيب ديالي دخلات شويه ستريسي في الاول. خسروا الماتش الاول كونتر ليجيبت وما عجبنيش الحال. جيماجين مشيت ما قلت لهم حتى شي حاجه، دخلت بيستير بدلت، خرجت بالجوردي ديالي. جيت وانا نلعبوا هذاك الماتش كونتر لي زاميريكان. ما قدرتش نشوف عاوتاني ليكيب ديالي غتخسر حيت البوست اللي كنلعب فيه انا هو الكابيتان ديال ليكيب وما كنتش معاهم في الماتش الاول. كانوا واحد ستريس بزاف، وخا كنت زعما في السايد لاين كنهضر معاهم من البعيد ماشي بحال وسط التيران معاهم. صافي لعبنا الماتش الثاني الحمد لله
ربحنا واحد ليكيب اللي كانت بزاف هي تقريبا من احسن لي زيكيب اللي كاينين في يو اس اي وربحناهم. Super, et écoutez, bravo à vous et toute l'équipe et encore bravo pour votre courage et merci infiniment pour votre témoignage Fouzia. ميرسي بوكو ناديا وشكرا بزاف على l'invitation. Merci à vous de nous avoir écoutés. Je vous donne rendez-vous samedi prochain pour une nouvelle histoire d'elle. Et en attendant, je vous souhaite un excellent week-end sur Radio 2M.